ناور بتعديل القوانين البغيضة زاعما أن الخضوع شجاع. يا من قتلت بشعبنا إبداعا، ما زال كرشك حجمه متضخم وعشيرتي بمجاعة. صل الفريضة نحو واشنطن ليلا مفردا وجماعة. يا من منعت شروق شمس تحرري حتى ظننت بأن نور الشمس في بلد العظيم إشاعة. يا قائد الإصلاح، إن فسادكم في أرضنا قد بات لا يحتاج أي إذاعة. ناديت بالتغيير تثبيتا لحكم بائد، مارست كذبك فوقنا حتى ظننا الصدق داء. أنت من داء أنت منه محصن بمناعة. يكفيك ما جمعت من خيراتنا، لكن مثلك ليس يعرف أي شكل قناعة. بالأمس كم لوحت بالإرهاب في بلداننا وكأنها فزاعة. زايد على الإصلاح إفسادا لأرض قد غدت أبناؤها ملتاعة. واظهر على التلفاز والبس حلة التغيير في وطني بكل وداعة. من ذا يصدق أن مثلك مصلح، يا من جعلت من الفساد صناعة. الطبع فيك وضاعة، والشيب فيك خلاعة، والحمق فيك براعة، والحسن فيك بشاعة. فاركض وراء طموحك المفقود، أن تبقى على أنفاسنا لو تقدر استرجاعة. لم يبلغ الشعب الذكي من الحماقة عشر ما بلغته كي تستطيع خداعه. أنا ذلك الشعب الذي لم تستطع بالجند هدم قلاع. الدخل محدود كعقلك، والجموح مسيطر لو تستطيع صراع. كم ظالم فوقي تجبر عبر تأريخي، ولكن كم قطعت ذراع. كم مارد حكم البلاد بطولها وبعرضها، قومت فيه طباعة. أنت الوحيد أكلت من خيراتنا، لكننا لم نستطع إشباع. يا فاسدا لبس الصلاح ذريعة بيدي، أزلت قناعة. أتظن شعبك قد يصدق وعد خير كاذبا متناسيا أوجاعة؟ الكل ضدك فاستفق من غفلة خداعة. الشعب غنى للتحرر لحنه، وقصيدتي قد رتبت إيقاعه. الشعب قام من الرقاد كمارد لا تستطيع صراعه. والأرض صلت نحو خالقها العظيم بذلة وضراعة. والناس قد رغبت زوال الظلم، والرغبات من شعب الأبي مطاعة. فارحل بنسلك يا بغيضا قبل أن يأتي قيام الساعة. وإذا رفضت فليس فيك شفاعة.